اذا السلام عليكم. في هاد التكست اللي ديجا خدمناه ديجا خدمنا لا بارتي ديال لي كيسيون دو كور، يعني شفنا كيفاش كندير نجاوب على الاسئله. الاسئله ديال النص ديجا جاوبنا عليهم، وقيلا هو الفيديو الثالث او لا الرابع. هاد المره غادي نحاولوا نجاوبوا على لا بارتي او على الجزء ديال لونغ غرامير اي كومونيكاسيون اللي عليها 6 نقاط. حتى في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كي ندير نقلب غير هاد الاسئله اللي ساهلين. هذا الفيديو هذا الكور هذا اللي بغى يقلب على التكست، ما عليه غير يجي للسيت راه حاط لكم لتحت ويجبد يعني يجبد ليكزامان اللي هو الجهه ديال درعا تافيلالت. الجهه ديال هذه هو درعا تافيلالت ديال 2017. اوكي، كنمشيو ندخلوا للجهه ديال درعا تافيلالت كما كتشوفوا هنايا تلقى في السيت اللي هو atali.com تجي الجهه ديال درعا تافيلالت وتبرك على اكزامان، وهنا تلقاو التصحيح ديالو. اوكي، اذا نكملوا دابا لا كوريكسيون ديالنا. اول حاجه فاش كيقول لي رولوفي دو لو تكست، يعني خصني نجبد شي حاجه من التكست. هاد الاسئله ما خصنيش ندير لهم كما قلت لكم، كما كان ديما كنشرح لكم. هاد الاسئله هما اسهل حاجه، ما خصنيش نضيعهم. قال لي اون فراز كي اكسبريم لا كومباريزون. اللي متبع معايا لي فيديو غادي يعرف بان كنت قلت لكم بان لا كومباريزون او لا هي المقارنه ديما كنستعمل، او لا الحاجه الاساسيه اللي كنستعملها هي هاد الكلمه هذه اللي هي كوم. اوكي، كوم تفيد المقارنه. هادكم غير تشوف هادكم يعني بحال، كوم هي بحال. اوكي، غنقلب عليها ونشوف واش غادي نلقاها. خصنا نقراو بيان سور، خصني يعني نقرا التكست كامل باش نشوف واش كاينه هادكم هادي. باش هي بيل كوم اون ايماج، قال لك زوينه بحال. كوم هي بحال اون ايماج، يعني بحال واحد التصويره في لا غوب ديالها. هذا كيبقى يوصف. انا اللي كيهمني هي هاد كوم هادي. فاش كيقول لي جبد لي شي كلمه كتدل على لا كومباريزون كما قلت لكم هنايا، كنقلب على كوم. كوم هي الغالبه كتكون. اوكي، ها هو السؤال الاول جاوبت عليه، هي كوم. قالك هنايا دو مو ابارتونون او شون ليكسيكال لي سونتيمون. قالك جبد لي جوج ديال الكلمات عندهم علاقه بالاحساس. فاش كنقول لك لو شون ليكسيكال، غير باش نفهموا لو شون ليكسيكال، فاش تشوف هاد الكلمه هادي بالعربيه كتسمى الحقل الدلالي. شنو معنى الحقل الدلالي؟ مثلا قلت لك جبد لي لو شون ليكسيكال ديال لا كومباني، يعني جبد لي اي كلمه عندها علاقه بلا كومباني اولا بالقريه. عطوني شي كلمات عندهم علاقه بلا كومباني، مثلا اون فاش، بقره. فين كتكون البقره؟ كتكون في العربيه، عندها علاقه بلا كومباني. مثلا اغريكولتور، يعني شي واحد مزارع، اغريكولتور. هادي عندها علاقه بلا كومباني. اوكي، شنو كيكون عاوتاني في لا كومباني؟ مثلا لا فيردور، او لا هي الخضره، شي حاجه الخضره يعني الربيع وكذا. لا ناتور، الطبيعه. كنقول بان هاد الكلمات كاملين كينتميو للحقل المعرفي او لا كينتميو لو شون ليكسيكال ديال لا كومباني. هنايا كما قلت لكم هاد السؤال ما خصكمش تضيعوه ليا. هاد السؤال ما خصكمش تضيعوه ليا الدراري. فاش كيقول الا ما فهمتيش شنو هي سونتيمون، مثلا قال لك جبد لي لو شون ليكسيكال ديال لي سونتيمون، انت ما عارف شنو معنى السونتيمون، كتعيط للبروف كتقول له استاذ ما فهمتش هاد الكلمه هادي، حيت هاد الكلمه هاد النقطه هادي ما خصكش تضيع عليه. قول له شنو هي هاد غادي يقول لك هي الاحساس. تجي لهنا تشوف تفكر انت اصلا بضماغك، كتقول شنو هما الحاجات اللي عندهم علاقه بالاحساس. كنعرفوا بان الحب عنده علاقه بالاحساس، الكراهيه عندها علاقه بالاحساس. هادو كلمات اللي هما بساطين زعما. هنايا اصلا هي كاينه. هنا قال لك عندك علاقه، جبد لي جوج كلمات من النص اللي عندهم علاقه بلي سونتيمون، وهنا عطاك سونتيمون يعني عطاك الكلمه عطاها لك النيت. شنو دير له؟ دير له سونتيمون، مثلا تعاود له سونتيمون، هادشي اللي ما كنتيش عارفه. سونتيمون حيت راه كاينه في التكست هذه سونتيمون. وكاين هنا واحد اموغو، حتى الحب تاع الاموغو راه كلمه كتدل على الحب، يعني يمكن لي نكتبها له هنايا اموغو. Parfois, après une belle image dans sa robe de rien, on est ok. Quand elles étaient fâchées, elles faisaient les gros du genre de test éclairageant. J'avais besoin de son sourire. Ok. Quand mon père, je le voyais peu, partir chaque fois. دونك خصني نقلب على شي حاجه عندها علاقه بالاحساس ديالها تجاه الاب ديالها.
Quand elle soit elle apporte un moment il ne voulait pas هنايا ils s'embrassaient شنو معنات ils s'embrassaient يعني كيتعانقوا بيناتهم دونك العناق هو عبارة كيدل على الحب باباريي il m'amusait j'étais contente دونك contente شي واحد فرحان يعني احساس دونك الفرح حتى هو احساس دونك هاد الكونطونت يمكن لي نحطها دونك عند كيما كتلاحظ هنا كيكون عندك بزاف ديال الكلمات عنده بلي سونتيمون انت كتجبد له غير جوج كيما قلت لكم هنايا الا كنتي ما كتفهم حتى شي لعبه فرونسي راه عطاك سونتيمون عاودها لك هنايا يعني تعاود غير ديك سونتيمون تعاود تحطها له هنايا دونك هي النقطه ديالك الاولى ما خصكش تدي عليها. La deuxième question, il y a relier les phrases suivantes de manière à exprimer le but. Ok, donc هادشي راه كنقولو كنعاودو غير باش تفيكسيو في دماغكم. قلنا كاينه لا كوز كاينه لا كونسيكونس هادو اللي خصهم تكون معروفين كاع لا كونسيكونس وكاين لو بوت. اوكي دونك لا كوز باش كنستعمل شنو كنستعمل ديما كنستعمل ا كوز دو او لا كار او لا باسكو. اوكي دونك عقل لي انت كما قلت لكم عقلوا لي على ثلاثه ديال الحوايج ثلاثه الكلمات ما تجيش تكثر عليك باش ما تدوخش. لا كونسيكونس كاينه دونك اوكي كاينه بار كونسيكون او لا اون كونسيكونس. اوكي عقل لي عاوتاني غير على هاد جوج ديال الحوايج اللي لا كونسيكونس هي النتيجه مثلا درتي واحد الحاجه كتعطيك واحد النتيجه دونك لا كونسيكونس هي كتعني النتيجه والكلمات اللي كنستعمل باش نعبر على النتيجه هي هاد دونك مثلا بقى نشرح لك تاتاشي اذن دونك ها الخلاصه اللي خصك تخرج منها. لو بوت قلت لكم عقلوا لي غير على بور و افان دو اوكي نتوما هادوما الاساسيين اللي كيتحطوا ديما كيحط لك غير لا كوز ولا لا كونسيكونس ولا لو بوت. دونك انت كما قلت لكم عقلوا لي كل حاجه عقل لي منها غير جوج ولا ثلاثه راك ديجا راك في السليم كما كنقول. هو شنو قال لي هنايا قال لي جبد لي غولي قال لك لصق ليا هاد لي دو فراز بلو بوت يعني باش يكسبريميو لو بوت يعني خصني نجبد بوغ كما قلت لكم نعقلوا لي غير على بوغ وخصني نلصقها ما بين هاد الجوج ويعطيني واحد الجمله اللي هي كومبلكس اللي هي طويله وكتعبر لي على الهدف. دونك هنا اول حاجه شنو خصني نعرف شنو هي النتيجه حيت الهدف بيان سور كيكون واحد النتيجه ديال واحد العمل. اوكي مثلا هنا قال لك لي زيليف ترافاي بيان يعني التلاميذ يعملون بجد اذا النتيجه ديال شي واحد كيعمل بجد هي ريوسير على فان دو لاني يعني كينجح في لا فان دو لاني. دونك كتقسم دونك النتيجه ديما كتحطها مور دونك مثلا الا حطيت دونك هنايا الا حطيتي دونك في الوسط دونك حنا نستعملو كما قلت لكم نستعمل هو شنو قال لك لو بوت ياك قلنا لو بوت هنايا exprimer le but. اوكي نستعمل دونك اوكي لا دونك قلنا ديال لا كونسيكونس هو بغا لو بوت شنو غادي نستعمل هنا دونك هاد بور راها ديال لا كونسيكونس انا بغيت نستعمل لو بوت قلنا كنستعملو بور دونك غادي نحط بور في الوسط هنا غادي نحط لو بوت الهدف اوكي مثلا وهنا غادي نحط لي زيليف كما قلت لكم لي زيليف ترافاي شي واحد كيخدم ترافاي مثلا باش نكمل باش نلقى شويه د ليسباس ترافاي قال لك بيان ترافاي بيان شنو قلت لكم كنستعمل بور او لا افان دو بجوج بيهم صحاح مي بور كيما قلت لكم هي السهله بور ديما مور بور عاوتاني الا مشى قلبك وحط لك ما عرفتش انا واش حط لك لو فير في الانفينيتيف الا حط لي لو فير في الانفينيتيف مزيانه هنا عط لي لو فير في الانفينيتيف دونك ما غاديش يتبدل الا كان لو فيرب هاد لو فيرب اللي حط ليه هنايا راه كونجوغي مثلا في البريزون ولا في لامبارفي ولا في الفيتور كنردو الانفينيتيف. اوكي دونك هنا بما ان عطاني الانفينيتيف راه سهل عليا الماموريه يعني غير نعاود نكتب الجمله pour réussir la fin de l'année l'année avec 2 e. اوكي دونك انا درت غير يعني كتبت غير هاد بوغ هادي ربحت معاه نقطه النقطه ديالي. دونك كما قلت لكم هما جوج النقاط الاولى ساهلين mettez les verbes entre parenthèses au mode et temps qui convient. قال لك هاد لي فيرب entre parenthèses اصردهم الزمن الملائم. الزمن خصني نعرف وراه ديما قلتها دونك قلتها هادي غادي نعاودها ماشي مشكل bien que
ديما فاش تشوف بيان كو هذه كتفيد لا كونسيسيون، وقلت لكم ديما كيجي موراها لو سيبجونكتيف، يعني خصني نعرف نصرف لو سيبجونكتيف. اوكي كنختار لو سيبجونكتيف وكنصرف فيه. ولو فيرب اتر في السيبجونكتيف راه ديجا شناه في واحد الامتحان سابق قلنا هو سوا. اوكي دونك شنو نكتب هنا؟ نكتب بيان كو، بالرغم، دونك بيان كو هي بالرغم جيم واحد السميه سوا، حيت هنا راه ديال ايل، حيت جيم راه عباره عن ايل هذا يمكن لي نعوضو بايل بوتي. قالك بالرغم من انه قصير elle est courageux. اوكي بالرغم من انه قصير راه كوراجو، يعني شجاع. كوراجو يعني شي واحد شجاع. هنا عاوتاني سي خصني نحدي معاها. دونك سي شنو كيجي موراها؟ دونك سي انا حط لكم القواعد ديال سي. دونك سي فاش تلقى سي عندك ثلاثه ديال الحالات. غنبداو بالحاله الاولى فاش كتكون سي زائد لو بريزون. اوكي دونك كنستعمل لو فيتور سامبل. اوكي ما نديرش لي زيكزامبل. دوزيام كا انا نشرح لكم شنو كنكتب. فاش كتكون عندك سي زائد لامبارفي شنو كنستعمل ما يسمى بالكونديسيونيل بريزون. دونك كونديسيونيل بريزون. والحاله الثالثه هي فاش كتكون عندك سي زائد بلوس كو بارفي. شنو كنستعمل لو كونديسيونيل ماشي بريزون، مي كنستعمل لو كونديسيونيل باسي. اوكي يعني مثال ديال هاد الاولى فاش كتكون عندك مثلا سي جو فو الا بغيتي جو، فاش نصرف لو فيرب الثاني جو فياندغي قلنا لو فيتور سامبل. اوكي دونك سي شنو كنقصد بهذا البريزون؟ يعني الفيرب الاول هذا هو لو فيرب الاول مصرف في البريزون ياك. دونك لو فيرب الثاني فين غادي يكون في لو فيتور سامبل. هي هاد القاعده الاولى. مثلا نزيد نكمل. الا كتب لك سي تو فولي الا بغيتي، ولكن هنا شوف فاش مصرف هادي مصرفه في لامبارفي. لو فيرب الثاني فين غادي يكون؟ tu pourrais. دونك غادي يكون في لو كونديسيونيل بريزون. الا كانت عندك الحاله الثالثه غادي تستعمل لو كونديسيونيل باسي. اوكي دونك حنايا اغلبيه كيعطيك غير هاد جوج حالات الاولى، هاد الحاله الثالثه ما كيعطيهاش. دونك فاش يكون عندك سي بلس البريزون نشوفوا الحاله ديالي انا شنو عندي. قالك سي جي بوزوان. دونك هذا ان فيرب، هذا جي، هذا لي فيرب خصك تكون كتعرف، ما يمكنش ما تعرفوش. جي هو لو فيرب افوار، الملكيه. جي عندي. سي جي بوزوان دو توا الا كنت محتاج ليك. جو تا. دونك لو فيرب الثاني فين غادي يكون؟ قلنا فاش يكون سي بلس بريزون. دونك سي جي besoin de toi, je, le verbe تاني قلنا le futur simple. اوكي دونك هذه هي يعني كيبان لكم هنا بانه سهله. وهنا ما تنساوش واحد دوزيل، هذا لو فيرب ابلي خصك تستغل مع هاد دوزيل، هذه دوزيل دو بي. اوكي واخا هنا عندك في الانفينيتيف ابلي فيه غير ال وحده، فاش كتصرفوا كيولي فيه دوزيل. عقلوا على هذه مزيان. لو غير لو فيرب ابلي كاين حتى لو فيرب جوتي، حيت هو فيه مره كتكتب تي مره كتكتب جوج ديال لي تي، يعني كاين دي فيرب اللي خصك تحدي معاهم في هذا. اوكي دونك مي انا اللي مهم هنايا بانه فاش كيكون عندك لو بريزون شنو كدير لو فيتور سامبل. فاش كتكون سي هذا هو سي زائد لو بريزون، لو فيرب الثاني كيكون في لو فيتور سامبل. دونك هادي نقدروا نقولوا تقدر تاخذ هاد 0.5 حيت هاد الكونديسيونيل ديجا هضرنا عليه فاش كتكون بيان كو. قلنا لو كونديسيونيل ديال لو فيرب اتر هي سوا، هادي ديجا هضرت عليها دونك ما خصكش تزقلها ليا.
قال لك هنايا recopier et compléter le tableau suivant. قال لك تنقل هذا الطابلو غادي لينونسي هذه هي الجمله. قال لك اون دي بي دو سا بليسور الى جوي. قال لك هاد اون دي بي تقدر تكون بالمعنى ديال بالرغم، يعني واخا عنده لا بليسور يعني عنده اصابه راه لعب. قال لك كي بارل و اكي. دونك باش نعرف كي بارل خصني نرجع لو تكست و اكي خصني نرجع لو تكست. اوكي دونك غادي نرجع لهنا او لهنا. لا هادي ما عندهاش علاقه بالتكست. بلاتي هاد لي نونس اللي جبت من هنا راه ما عندهاش علاقه بالتكست. قال لك شي واحد قال لك اون دي بي دو سا بليسور الى جوي. دونك على من كنهضر في نظرك شي واحد قال لك بالرغم من انني مصاب واخا هكاك لعبت. دونك هاد لو فيرب جوي ديما كنديرها يقدر يكون مثلا شي واحد في لا ريكرياسيون، يعني شي واحد شي طفل كيلعب في استراحه، ولكن نقدر ناخذ انا بحال قلتي جوار، شي جوار يعني شي شي واحد كيلعب كره. اوكي كنسميه ان جوار. دونك شي واحد شكون اللي غادي يقول بانه بالرغم من ان تبليسا راه لعب كره؟ شكون اللي ممكن يقول هادي؟ سو غادي يكون لو بير ديال لو جوار، يعني الاب ديال لو جوار، مي اللي قريبه شويه للمنطق يقدر يكون المدرب ديال الجوار ديال هذا اللاعب هذا. دونك غادي نقول ان اونترينور، واحد لونترينور. دونك نكتبها لكم هنايا بوحدها. دونك يمكن لي نقول ان اونترينور يعني مدرب. اوكي لما غادي يقولها اكي غادي يقولها لواحد لو جوار، واحد اللاعب. اوكي دونك هذه منطقيه. فاش تسمع هذه الجمله دونك حتى شنو غادي يجيب لك؟ قالك اون دي بي دو سا بليسور بالرغم من الاصابه ديالو راه لعب. دونك كما قلت لكم هنا يقدر يكون ان اونترينور ولا ان جورناليست، يعني حتى جورناليست يمكن يقول هذه الكلمه، يعني صحفي. ان جورناليست، ان اونترينور ولا ان جورناليست. او لا واحد الاب، مي هنا خصني يقولها لسون اونفون. اوكي يقدر يقولها لولدو، اب يقولها لولدو. دونك هادو مجموعه ديال الاحتمالات كما قلت لكم كيعطيوكم الاختيار ديالكم. قال لك هنايا ليدي اكسبريمي، شنو هي الفكره اللي عبر عليها هنايا. دونك شنو كنلاحظ هنا عندي واحد جوج كلمات اللي تقريبا متضادين، يعني بليسور يعني اصابه، وعندك اللعب. اوكي دونك شنو هما النوع ديال العلاقه ما بين هاد الجمله الاولى والجمله الثانيه؟ بحال الا عندك واحد العلاقه ديال التضاد، قلت لنا لوبوزيسيون. دونك ديما فاش تستعمل اون دي بي دو عرف الاخر غادي تكون لوبوزيسيون يعني التضاد، لوبوزيسيون. اوكي وكي درت عرفتها بهذيك اون دي بي دو هي هاد ليكسبرسيون اللي قال لك جبت لي هنا. قال لك لا موين ايتيليزي يعني استعملت بهاد اون دي بي دو. اون دي بي دو هذه هي لا موين، يعني قال لك جبت لي الكلمه اللي استعملتها باش عبرت على لوبوزيسيون. هنا لوبوزيسيون يعني التضاد. شنو معنات لوبوزيسيون الدراري؟ شنو هي الكلمه الاخرى اللي كنستعمل باش كنخدم لوبوزيسيون الا بقيتو عاقلين؟ كنستعمل ما كاين ما احسن من مي. دونك حتى مي تفيد لوبوزيسيون، تفيد التضاد. فاش كنقول مي مثلا قلت لك انت طالب مجيد، انت طاشي، انت زوين، انت فسر، انت كذا، مي ولكن راه كدير لي بيتيز مثلا. اوكي دونك فاش كنبغي نستعمل لوبوزيسيون سواء كنستعمل مي هي اسهل وحده، بغيت نزيد يعني باش نبان راني صعيب في اللغه كنستعمل اون دي بي دو. اوكي او لا او كونترير. دونك نتوما كنقول لكم ديما عقلوا على جوج كلمات. قال لك هنايا 5 trouver l'énoncé convenable pour la situation suivante. قال لك جبد ليا الجمله اللي تصلح لهاد لينونسي. لونسي هي لا فراز tu veux avoir une tablette mais ton père refuse, que diras-tu pour la persuader. قال لك بغيتي طابليت ولكن الاب ديالك رفض. refuse هي رفض، شي واحد كيرفوز يعني كيرفض. قال لك شنو يمكن لك تقول له، يعني باش يعني شنو هما الحجج اللي يمكن لك تعطيه باش يوافق لك باش تاخذ الاخر. اوكي دونك باش كي كندير نقنع شي واحد، يعني بيرسوادي هي كنقنع، ولا بيرسواسيون هي الاقناع. دونك شنو هما الطرق ديال الاقناع؟ غادي نكتب لكم واحد 3 الجمل اللي خصكم تحفظوهم فاش يقول لك بيرسوادي ولا لا بيرسواسيون خصك تستعملهم. دونك هنايا باش دير لا بيرسواسيون او لا بور كونفاك يمكن لك تستعمل الي انكونتيستابل او لا الي فري كو او لا il faut reconnaître que. دونك هاد العبارات يمكن لي نستعملو. مي هنا كنهضروا على الاب، دونك كنهضروا على شي واحد كيهضر مع الاب ديالو. دونك فاش كتبغي تقنع الاب ديالك ما غاديش تقول له شي يعني حقيقه ان كذا. شنو غادي تقول له؟ بلاتي اوكي نحيد هاد الشيء.
اوكي. دونك الا بغيتي تقنع مثلا الاب ديالك شنو غادي تقول له سيل تو بلاي، سيل فو بلاي بابا، ولا سيل تو بلاي بابا. دونك يمكن لي نقول له يعني بحال ترغبوا تقول له سيل تو بلاي، سيل تو بلاي بابا مثلا. يمكن لك بحال اللي كنقولوا يعني تستعطفو، تقول له مثلا تي لو ميور، تي لو ميور يعني انت هو احسن، تي لو ميور بابا دو موند يعني انت هو احسن اب في العالم. هادشي غير باش كتقنعو باش يشري لك الاخر. وتقول له جو te jure مثلا، je te jure يعني كنحلف لك، je te jure مثلا je te jure que je vais l'utiliser pour apprendre. دونك هنا بحال غادي تقنع الاب ديالك. نشرح لكم هنا قالك سيل تو بلي بابا، هادي يمكن لك ديرها فاش كتهضر مع شي واحد الاب ديالك اولا الام ديالك اولا شي حد من العائله، كتقول له سيل تو بلي يعني من فضلك، يعني انت هو احسن اب في العالم. دونك هادي غير باش كتجمو tu es le meilleur papa du monde. je te jure يعني كنحلف لك، je te jure que je vais l'utiliser pour apprendre، كنحلف لك بان غادي نستعملها، حيت الاب ديالك ما غاديش يبغي يشري لك الطابليط باش ما تدوخكش على القرايه. انت غادي تقول له جو في يعني غادي نستعملها باش نقرا، يعني غادي نستعملها بالقراءه باش نقرا في الدروس ديالي. اوكي يعني ماشي باش نلعب، ماشي باش نلعب. وتقول له تقدر تقول له جو تو برومي مثلا دافوار اون بون نوت، يعني كنوعدك بانني غادي نجيب نقط زوينه. دونك غير جمله هكا بسيطه يمكن لك تربح عليها النقطه ديالك، اولا نص نقطه اولا نقطه ونص الا كنتي يعني كتبتي له جمله كامله صحيحه ما فيها حتى شي فوت ديال يعني ديال الكتابه ديال الاورتوغراف. اوكي دونك شنو كنلاحظوا هنا، الا بغينا نحسبوا شنو هما النقط الساهلين، قلنا النقطه الاولى ما خصنيش نزقلها، النقطه الثانيه ما خصنيش نزقلها، الثالثيام قلت لك خصك ضروري تكون كتعرف لو كونديسيونيل ديال لو فيرب اتر اللي هو سوا، على الاقل تعرف لو فيرب اتر و افوار، خصك تعرف الكونديسيونيل ديالهم. اوكي سي دابا عرفتوا بان سي زائد البريزون خص هذا يكون كيتصرف في لو فيتور. لو فيتور ما كاين ما سهل من لو فيتور. لو فيتور كتحط لو فيرب هو هادشي باش سهل. لو فيتور كتحط لو فيرب شنو كتزيد له غير اي الا كان مع جو. اوكي دونك لو فيتور ما بين لي فيرب اللي هما ساهلين في الخدمه ديالهم. دونك خصني نكون كنعرف لو فيتور سامبل. دونك هادي نقدر نتاعي نقولها حيت هذا فيرب بروميي جروب. دونك بروميي جروب ما خصكش تزقل ليا نص نقطه ديالها. علاش؟ الا كان تروازيام جروب نقدروا نقولوا ما تعرفهاش، او يكون شي فيرب عنده شي يعني شي شكل في شكل ما معروفش بزاف. دونك هادي نقدر نعذرك. اما فاش كيكون في الاخر في البروميي جروب خصك تعرفها 100%. دونك عندك 3 النقط هنايا. هادي نقدروا نقولوا تقدر تجاوب ليا على هاد لا موين ايتيليزي و ليدي اكسبريمي الا فهمتي الجمله تقدر تقول. ولا موين ايتيليزي راه ديما كتكون شي عباره ديجا شتيها، مثلا اون دي بي دو، ا كوز دو، اون كونسيكونس دو، يعني هاد هما العبارات اللي كنستعمل خصك تجاوب ليا على هادي. اوكي كي بارل دونك نفترض بانك ما عرفتيهاش، دونك غادي تجيب واحد 0.5 ديالها، وهنا تقدر تجيب ليا 0.5 الا كتبتي ليا غير سيل تو بلي بابا تو لو ميور بابا دو موند وتسكت. فهمتيني؟ يعني بحال اللي كتجامل الاب ديالك باش يشري لك الطابليت. دونك هادي نقدروا نقولوا تربح على 0.5 حتى النقطه. يعني الا جمعتي 0 1 2 3 عندك 4 النقط هنايا. والتكست كما شفنا هاد التكست هذا شويه كان سهل، يعني فيه نقط باينين، شي نقط باينين. دونك فيه واحد 3 النقاط حتى هي باينين من اصل 6. هادشي اللي قلنا الا جاوبتي على 3 يعني ها انت لحد الان وصلتي ل7 النقط حتى ل8 ديال النقاط. اوكي غادي تبقى لك 8 النقاط ديال البرودكسيون ايكريت، خصك على الاقل غير تحاول تعبر وصافي باش تربح هذيك 2 النقاط ولا 3 النقاط ديالك توصل ل 11 12 حتى 13 ديال. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. نتلاقاو في فيديو واحد اخر. تشاو وما تنساوش كما قلت لكم الكور راه كاين في السيت، يعني اللي بغى يخدم وعادي يشوف الفيديو من الافضل تخدموه، يعني تخدموا التكست في الدار عاد تشوف الفيديو.